هلا والله بالشباب، شلونكم؟ ان شاء الله طيبين. رجعنا لكم فيديو جديد، فيديو اليوم من سلسلة كارتر كرافت. فاليوم يا شباب وصلنا الحلقة السادسة مدري السابعة، والله متيه ما ادري، يعني كل مرة انساهن. المهم ان شاء الله اتذكر الحلقة الجاية، سامحوني سامحوني. المهم يا شباب، اليوم الحلقة مختلفة شوية. شنو مختلفة يا كارتر؟ الاختلاف بيها هو الصوت. مايك جديد، اعطوني رايكم بيه وطوني بالجودة مال الصوت، احسن القبل احسن لو هسه احسن؟ ف yep يا شباب، قبل لا نبدي بالحلقة لا تنسى تضغط like واشتراك بالقناة وتفعيل زر الجرس وتعليق حلو مثلكم. يلا let's go، خلونا نبلش حلقة اليوم. مثل ما تشوفون، اول شي خلينا نلبس دروعنا، هاي مو درع، هاي خشب. مثل ما تشوفون، ايش محتاجين احنا؟ هذا شنو؟ لا مو خبز، هذا اكل. خبز خبز شنو؟ اكل. ما عندي اكل شباب، ما عندي اكل، اكل ماكو، اكل ماكو. اللي يغدرنا هذا الملعون ال creeper. اكل ماكو، يعني ما عندي. ما عليكم بهاي العشرة، احنا علينا بالخبز. ما عندنا اكل، شو نسوي؟ لازم نسوي مزرعة اليوم، محتاجين مزرعة. تحملوني يا شباب، نعسان وجاي اصور لكم، مو مشكلة مو مشكلة، متحملين انتوا، ادري بيكم ادري بيكم. فاليوم التصميم ما ادري ايتي جاي على بالي، ما ادري شلون، ما ادري شلونه صاير، والله ما ادري شلونه. المهم نحتاج stack خشب وهذا الخشب، ونحتاج fence، ونحتاج بعد stack خشب. هاي هاي nice، هيك nice. crafting عندنا مبدئيا، yes، راح اسويها ايضا مزرعة بسيطة. احنا حياتنا كلها بسيطة مثل ما قلنا. llama llama، ها hello، هوي هوي، خرب لنا خرب لنا. لك هذا inventory. اوه اوه، كلكم علي ولا ايه؟ اخ احترمي احترمي هيك. والله هذا ضوج منه، اضوج منه، كل شيء ما يبيع، ما بي فايده، والله العظيم ما بي فايده. على الاقل نستفاد بالجلد، شكرا جزيلا. المهم يا شباب، حلقتنا الشرانية، اقصد العقلانية، راح نسوي لنا مزرعة بسيطة حتى نقدر ناكل منها. مبدئيا المكان نريد نشوف وين. اوه شباب، عندي ثمان بيضات، يلا هاي بحظكم. تفتيح باكجات دجاج. خلونا اول دجاجة، واحدة، اثنين، ثلاثة، أربعة، خمسة، ستة، ولا دجاجة، سبعة، ثمانية، ولا دجاجة. الحظ بيض اليوم. وهاي ما سويت عليها إضافة، وأيضا هاي ما عدلتها، تدرون بيها تعاجزت، إن شاء الله أعدلها. هنا ولا هنا ولا هنا ولا بالنص ولا وين؟ وين نسوي المزرعة؟ أعتقد هنا أسويها أحلى، شو تقولون؟ يلا يلا خلينا نبلش. أول شي نحتاج ال fence، ال fence نجر واحد، اثنين، ثلاثة، أربعة، خمسة. مبدئيا اثنين مال مي، اثنين منا واثنين منا، لا ثلاثة منا. هسه ذني للمي، هذن الاثنين مجرى مال مي، واحد، اثنين. ما اريد اسوي بطريقة المربعات واقعد احسب، اتعاجز دائما عجوزي. واحد، اثنين، واحد، اثنين، ثلاثة هنا. هسه عندنا واحد، اثنين، ثلاثة، هذا مجرى مال مي، واحد، اثنين، تمام. هاي المزرعة البسيطة، غير بسيطة هاي، هاي طويلة مو بسيطة. نحتاج بعد منا نجر لنا. أول مرة ما أغلط بال fence، شعجب. المهم مسطرة مسطرة ما شاء الله. شوف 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 يا شباب، عدل. واحد، ثلاثة، أربعة. شنو هاي؟ هذا زيادة من السالفة. واحد، اثنين. المهندس كارتر خرب، قام ما يعرف يحسب. المهم يا شباب، ما علينا ما علينا. أولا إيش نحتاج؟ نحتاج إلى حراثة الأرض. هذا المن؟ لل water، لل water. nice. نغطي نغطي إن شاء الله نغطي، مو مهم. نترس ماي من هسه؟ والله بعيد، والله بعيد، ما بي حيل. خل اجيب بعد بس واحد واجي. اركض يا كارتر، اركض اركض نحو الحرية، اركض. اجلب لنا الماء. شنو مو جاي احسه ناقص المي؟ ايه هسه رجع تمام. يا لعبه شوي هدي علينا، هدي علينا please please، هدي علينا. يلا هنا نحط، اوه نسيت، يمكن هنا. ايه هم زين. وكمان اسم الحلقة ناسيها، اتذكر وين خليت المي. هنا تمام، وهنا وهنا. هسه شنو هنا صار عندنا infinity water، بعد ما نحتاجك شكرا. طريقة تقليدية قديمة. هاي سبحت بالمي مال المزرعة. المهم هذا الجو ما يحتاج الرتبة، مزرعة بسيطة اكيد اول تالي راح نشيلها. ماذا نحتاج؟ نحتاج الى ال hoe. hoe اين انت يا hoe؟ يا hoe انقلبت صيني. iron لا حاليا من التبذير اللي هذا عشان التبذير علما. لا يا شباب والله ردتهن 3 ب3، هسه بتذني 3 قسما بالله اني noob، قسما بالله. يلا تسليكية، هوب هوب هوب، تسليكية. لا بأس لا بأس لا بأس لا بأس لا بأس لا بأس لا بأس. nice، هاي طريقة الزراعة الاحترافية. اجلبوا لنا شجعانكم، اقصد سلاباتكم. كافي كافي كافي، 42 كافي، وما يروح المي. اي عافية. ها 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 ها. والله صاير محترف. واي اي والله صاير محترف، بس خلنا نتأكد محترف في بعرها. لا لا كذب ما بعرفها، قاعد اتأكد. nice nice nice. باب، نريد باب. أين الباب؟ أترونه بحق الجحيم؟ سوينا استكات. اثنين بوابة. شيل ال hoe. من يعرفك انت ال hoe؟ حتى ما حد يستخدمك. كذا ما نستخدمه. ها ها ها. ما عليكم ما عليكم يا شباب، نحسان لازم نهلوس. شنو هاي؟ هاي ليش؟ يا معود ابو الغيرة ورانا شغل. العزيز شنو السالفة؟ جاي ثواني. المهم ما علينا، نرجع. اي nice. هو ايش بيه؟ ايش بيه؟ ما تقول ايش بيه؟ هو ايش بيك؟ ايش بيك انت؟ ال slab. اخ لك نسيت انا عندي جوا، ما ادري. يلا ما يخالف، من ستاكين. ها اي ستاكين عدلات عدلات لوز. 1 2 3 4 5 6. ختولي 7. ختولي 8 9 10. هوب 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 هوب. شفقات، لا حد يسأل، شفقات ذني، شفقات حماية للزرع، لا تجيبون ما تاكلهن، يجيبون ما تاكل زرع، اقصد فار. ختولي لازم نبعرها، لازم نبعرها، راح نموت راح نموت. قالوا لي ليش؟ راح يجي creeper ملعون. اي صعدت. هسه شنو انت تقولون غلط؟ هو هنا غلط. لا انا ما غلطت، انا متاكد من خليت السلابه. شوفوا شوفوا والله انتم ظالميني دائما، دائما ظالميني. يلا ظالميني، حطها السلابه، حطها مماتتنا. هاي شنو؟ ه ه واي والله محترف، والله شاهد محترف. شوفوا شباب من زاوية صعبة، يلعن يوم وش قد محترف. على راسي خليها nice. هاي شنو؟ هاي ليش عايفة هيك؟ شباب راح يجي ال creeper، اطفر. اوه اخ اجونا جيش من اللاموتى، اهرب اهرب. ارونا شجعانكم. اوه شجعان. لا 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 لا، راح نموت راح نموت راح نموت. ركلها علي. لا للانسحاب، لا للانسحاب. ولي ولي مال مخانيث. اطفر اطفر. الانسحاب نصف الرجولة. اطفر، ما اتفقنا هيك. اوقف ابو صالح، اوقف. راح يسوي لنا عرموطيات هذا. اوقف بس، خله هيل. والله البيحظ يجي، البيحظ يجي. الله ثلاث قلوب. هذا ايه مفول. انفع الملفات، انفع الملفات. هي هي، هذا شنو؟ ايه تعاركوا. إيه كتله. شيء انا جاي اتعارك وياهم، انت شعليك؟ من عشيرتهم نفس الشيء. جبتانين ما تضربون. يلا ايه موتوا، ابلعوه، اعطوني اللعنة. هاي شنو هالصورة؟ جيبها صورة تذكارية. انت جابك هنا، ايش جابك هنا؟ creeper. كذبت كذبت، ما اريد ما اريد. روح روح روح. شباب قلب واحد. لا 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 لا، ذبيت السيف. مع السلامة مع السلامة. خلاص خلاص نام. لكم عادي، ما حد يقدر لي بابا، انا محترف يا محترف. وين اللحمات؟ لحقونا راح نموت. ذبيت السيف برا. الله يلعنكم الله يلعنكم. سوي لنا سيف. على نسوي سيف. هذا السيف جيبه. الله العظيم كان جلد. كذبت. يلا واحد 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 واحد. طب ال creeper وين راح؟ هذا okay. السيف مالي. تعال ابلع. لا بالغلط موت. تعالوا عندكم هنا خطار شنو؟ ايه لك روح. لا لا موت موت لعنك الله. شنو؟ جايبين اخوانهم وجايين اليوم. لا بيتي بيتي بيتي، الله لا ينطيك بيتي بيتي. ليش هيك ليش؟ الله لا يوفقك والله لا يوفق القفزات هاي مال اللاعب مالتي. شنو هاي؟ هي مال لواته يا بعد خالك. صدق شباب اللعنة ثاني. شلون اطلع اللعنة؟ في بي شنو؟ هاي ارقص منين؟ هي زيت، هاي زيت. هاي شنو 98 دقيقة؟ شنو صدق كذي بكاس العالم ما منطيني 8 دقائق. لا تدري بالطوال اكثر. طب شوط كامل. هسه انا بيتي تسليكي يعني مال بسطاء، تجيني انت الغدرة هيك تسوي لكم انا هاي تاليتي تصير بيها هيجي. ليش؟ ليش؟ ليش يا شباب ليش؟ الله دا اموت على قول الدولة، دا اموت، دا نموت. بس والله صار اختصار. هم زين ما انفجر الصندوق، هم زين ما انفجر الصندوق. هاي كلها من وراء الاحتراف الزايد. اي شباب الاحتراف الزايد ترى يصير به هيك حاله، يموت يموت كل شيء ما يقدر يسوي. هاي ليش؟ والله نقدر نعدله كابلستانات شلون كنا مسوينه؟ واحد اثنين، واحد اثنين. اوي كملنا. اي والله اي والله اي والله صلحناه، اي والله صلحناه شباب، صلحنا بيتنا. لك بابا هنا كارتر عاقل عاقل full. شو ولا كأنه مسوي شيء. شوف شوف ولا كأنه صاير شيء. يا ما تستحي. راح انقرا براسه. ابلع. كذب كذب. والله هنا مش عندنا بعرات جميلة. سد الباب، مريض خطار. شباب خل اخلص هاي وارجع لكم. فيب كملنا ذبانة، بقاي. كملنا السقف. هسه شنو والله طبعا تصميم خرافي والله، قسما بالله. شيل ال slab، والله العظيم خرافي. تقدر تركض سريع، مزرعة جميلة بسيطة. احنا البساطة اللي عايشين بيها، ما شاء الله ما شاء الله، ما احسد روحي. واحدة، لا لا، وشنو ما يصير صوت واحد يا معفن قمزني، ما ادري ياهو يا اخي. صير هنا، اي الله بالعين الحمراء. سوي سوي سوي، والله العظيم ما يحتاج، بس منا بالاخير. هنا هنا او هنا او هنا، عدنا من حلال. طيب هسه تدرون شنو المفاجأة؟ المفاجأة ما عندنا seed. شوف شباب، شوف احنا مبدئيا شنو لقينا. هذا شوفوا مزرعة اللاموتى. هذا مزرعة هذول صاروا علي وليه. شفتوهم شباب؟ والله زحمة زحمة، 10 على 1. قتلتهم، ما خليت واحد بيهم صاحي. خبزاتنا خلصت. يقول قول بسم الله من تاكل فين بع وبع، شنو السالفة؟ والله nice. شوفوها، شوفوا ابداع ابداع، ما اقدر احكي، ما اقدر اوصف نفسي. نوتش نوتش بعد، انا نوتش صراحة. اخ ما كملنا البيت من درج ناقص. يلا ما ماذا نحتاج؟ ندور ال seed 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 seed. هذا seed. Potato عندنا، potato جزر. والله عمي نعمة نعمة. جيب هذني، جيبهن، طقهن بالطريق وناكلهن. اقصد بلكي اطلع لنا دجاجة. خلينا نخليهن بالحظيرة. يلا هالمرة صدق بدون شقة. واحد، من اول وحدة، اثنين، والله العظيم 4 طلعت لنا. يلا احسن احسن من ماكو. هسه شنو هنا نزرع، نبدأ عملية الزراعة. والله potato هواي، خلي هذا حقل ال potato، هذا منوع. هوب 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 هوب، اكيد خلف الكواليس يعني ما راح نعوفه. عشوائي عشوائي. كملنا، يلا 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 كملنا. بقت بس وحدة حرامات. يلا ومزرعتنا الجليمة شنو؟ الجميلة. اكو اكو، خل نرجع المي. شوف العجز، ما اقدر اسده، اطلع من ال inventory block واسده، وهسه غصبا علي راح اطلع ال dirt واسده. يعني والله العظيم ما اختصر الوقت، انا ما اختصر الوقت. هسه شنو؟ هسه لازم ندور بقرة، لان ذول الملعونين الله يلعنهم. شوفوا طوني هذا اللعنة، يعني هسه خاف اعصر شنو؟ احلب بقرة ويطلع لي سم. هاي البقرة، تعاي تعاي بقور بقور. هوب، الحمد لله، شكرا جزيلا. يلا روحي كافي. هاي شنو؟ شايفين ذولا باليوتيوب شباب؟ اوقف اوقف، خل اسوي لكم هذول مثل ذولا باليوتيوب. هاي وحده بعد. هو شو صاير؟ والله ما ادري، هيجي ما ادري شلون. لا تلعب ماينكرافت بالليل، هذا صليب 20 frame. لا تلعب ماينكرافت بالليل، الساعة 3 بالليل. هذا ايه بالعكس، لا تلعب ماينكرافت الساعة 3 بالليل. شوف ايش طلع لنا، صليب. وشنو يعني الصليب؟ شنو يعني الصليب؟ هو وخر جاي نسولف. هو يعني إشارة، يعني احنا شلون هلال وعليه نجمة مال المسلمين، هم صليب. شنو هذا ياهو؟ وكم صدق كذا بالساعة 5 الصبح هذا ياهو طالع هيك وقت. شنو عمي ما تنامون ما تهيدون؟ يلا يلا خلينا ننام احنا، اذا هم ما ينامون. شنو الدنيا الصبح؟ مو هاي الدنيا ظلمت. الدنيا ظلمت. خلي اسولف لكم على ما ظلم بعد. هنا شنو؟ هنا ماكو شيء، هنا كذب كذب ماكو. هنا شوفوا شباب، هذا الكلام، هذا ال iron منين جبته؟ لا تخافون اخوان، ما بقته ما بقته ولا نيتي شريفه. هذا ال iron كله من الله ينعلك الشيطان، من الكهف. اي مو قلت لكم خلف الكواليس بالحلقة السابقة، خلف الكواليس راح انزل كهف وادور، اذا لقيت diamond يعني نعمه، الحمد لله والشكر. ما لقينا ما يخالف ما يخالف. بس شباب شرفكم انطوني رايكم بالصوت، اذا هيك الصوت افضل حتى نكمل على هذا المايك الجديد. خلنا ناكل، لان خلف الكواليس راح تصير عندنا اكل كثير. قبل لا ننهي الحلقة نقتل هذا الملعون. روح. لا مو هيك، دست ال A ما دست ال S. يعني انت دائما مخرب علينا، دائما انت جابك من اللعبة. وين اكو بشر يطق روحه؟ صدق كذي الله. هسه قام عشاريا، هذا يراد له دقه مرتبه. هاي شنو؟ هاي شنو؟ رتب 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 يا ابو عبيد رتب. انا كنت اخرب وانا اصلح ولا كانه مسوي شيء. والله العظيم والله العظيم ما تقدر انه. وين ننهي الحلقة؟ هنا هنا والله ما ادري. اي هنا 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 حتى تطلع المزرعة مالتنا، نخليها صورة. الله شوفوا زرعنا. المهم يا شباب خلني ننزع الدروع. شباب الدروع اهم شي نيتكم، خلوا نيتكم صافية، لا تضوجوني. هذا ال shield اهم شي ليه. nice. هسه شنو؟ وبس والله يا شباب لنا وصلنا نهاية الحلقة. لا تنسى تضغط like واشتراك بالقناة وتفعيل زر الجرس. انتظرونا بالحلقات الجاية وبس، مع السلامة.